أنا أرى وأدل عليه عن الإمام عبد الحسن علي الكسائي من طريق أبي جعفر النصيري من كتاب تلخيص العبارات لابن بليغ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل فتقبل إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا فتقبل مني
فتقبل حمزة، وقرأ على الأعمش، وقرأ على ابن وثاب
الأسدي، وقرأ على علقمة بن قيس، وقرأ على عبد الله بن مسعود رضي الله عنه، وقرأ ابن مسعود رضي الله عنه على رسول الله صلى الله عليه وسلم عن جبريل الأمين عن اللوح المحفوظ عن رب العالمين تبارك وتعالى. أنا أقرأ برواية الويس عن الإمام يعقوب الحضرمي من طريق النصاص من كتاب التذكار لابن شيطان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى، والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر، فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا، لا يقدرون على شيء مما كسبوا، والله لا يهدي القوم الكافرين. صدق الله العظيم. أنا أقرأ برواية الأول عن الإمام عبد الله بن كثير المكي من طريق ابن مجاهد من كتاب الأعلام. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله